شمان زاغروس تي في لشش في نيفن أزيب عربي بيجم مشاهدي قناة زاغروس الفضائية بأي من المكان نرحب باسم السيد مدير التلفزيون والسيد محافظ أربيل والسادة الحضور وباسم أهل سوريا كراس سوريا نرحب بالفنان الكبير راغب علامة. أعزائي المشاهدين، مثل ما بتعرفوا الأستاذ راغب علامة اللي كان من أول يوم الداعم والصديق للشعب الكردي. باسم كردستان نقول أهلا وسهلا بأرز لبنان. كمان بحب أقول حكومة إقليم كردستان باسم الشعب الكردي في كردستان نقول أهلا بيك يا أستاذ راغب علامة ونرحب فيك يا هلا أنت بوطنك الثاني. وحقيقة انبهرت وشعرت بسعادة كبيرة تغمرني أول ما دخلت البلد. وبالمناسبة أنا بحب كثير حي الشعب الكردي، أحببته ووقفت إلى جانبه وإلى جانب قضاياه المحققة. وبحب أشكر الاستقبال الكبير وكرم الضيافة يلي أحاطوني فيه في كردستان. وبحب خص بالشكر سعادة محافظ مدينة أربيل على الاستقبال الكريم والطيب يلي استقبلوني فيه. وطبعا التحية الكبرى إلى سيادة الرئيس مسعود بارزان وإلى سيادة رئيس وزراء إقليم كردستان سيد شبان يلي حقيقة الإنسانية لن تنسى فضلهم على الذي يفعلوه. أنا أتشرف اليوم أن يكون موجود بيناتكم. تحياتي لكم أنتم اليوم بكردستان أكيد بالأمان وبالحب، هذا اللي عم شوفه. وإن شاء الله دايما الأمان والسلام هو اللي بهم
وبتروح الحروب وبتروح الدماء، ما بيبقى إلا الأمل والمحبة والسلام. اسلموا. أنت أكيد بأمان وكردستان بأمان، وبرجع بقول لك أرز لبنان كمان نحن محترمة كثير كثير. أنا جاي وجايب معي تحية أرز لبنان للشعب العظيم، وحبيت الليلة أن يكون موجود هون، أعمل هالزيارة لو القصيرة بس لحتى أتضامن معكم تضامن إنساني، وتضامن إنسان يحب السلام ويحب للشعوب الطيبة أنها تعيش بسلام. أكيد انتهينا عن التعريف كصديق شعب كردي. بدي أرجع للأستاذ السيد المحافظ. سيدي الكريم، شو شعورك وأنت عم تستقبل شخصية عظيمة من فنانين الأوائل على مستوى الوطن العربي؟ طبعا هو لبنان الأصل وبنفتخر بوجوده معنا. أنت شو بتقول له؟ يسعدنا ويشرفنا اليوم نستقبل الفنان الكريم الأستاذ راغب علامة، والذي حضر معنا في كردستان وسبق وأن كان للأستاذ راغب المواقف الإنسانية الكبيرة، الذي هو سفير النوايا الحسنة لدى الأمم المتحدة بمواقفه النبيلة والإنسانية المعروفة إلى جانبه الفني. وأيضا كل شعب كردستان رأى دعمه الكبير في برنامج عرب آيدل للفنانة الشابة برواز، والتي كانت أيضا مكان احترام وتقدير وفاضل. فبالتأكيد اليوم نتشرف في أربيل أن نستقبل هذا الإنسان وهذا الفنان الكبير بيننا، وهو كمعروف أستاذ راغب علامة بين العالم العربي أيضا وفي كردستان. يسلموا كثير أستاذ راغب. طبعا أكيد أنت صرت على المسرح وهلا نحن مباشر مع الأهل عم يتابعونا. بدي آخر كلمة منك، شو تتمنى لهالشعب؟ شو شعورك؟ وبدنا ولو بصيص صغير، أغنية صغيرة من قلبك. لا أنا اليوم جاي لأعلن موقف تضامن مع الشعب الكريم الحبيب. وطبعا بدي أقول تحية شكر كبيرة إلى سيد صباح ومدينة جيهان سيتي يلي هي سبب أساسي لوجودنا اليوم بيناتكم. وإن شاء الله الحفلات ستكون في أربيل، وسنقيم حفلات في المستقبل. اليوم بلاش أغاني، خلي الأغاني يعطيهم العافية. لا خلص الشباب هم بيغنوا يعطيهم العافية. بس أنا جيت أقدم هالتحية والشكر، وإن شاء الله دايما على المحبة نلتقي. ألف شكر لكم. الله يحميكم جميعا. الله يحمي الشعب الكردي الطيب وأقليم كردستان العراق، وإن شاء الله دايما الحرية والمحبة للشعب الكردي. الشعب الكردي عم نقول غني. وانا كل ما اشتاق اليها اروح واسال عليها، كل ما اشتاق اليها اروح واسال عليها، وانا كل ما اشتاق اليها اروح واسال عليها، كل ما اشتاق اليها اروح واسال عليها، يجاوبني عليها يجاوبني عليها. ارحل يا حبيبي اهلي ما يرضوا. Papua di sini apa lagi dengan ayam?